مرحبا بكم مستمعينا اينما كنتم، سواء داخل المغرب او لا خارجه، على اثير اذاعتنا R212 لا ويب راديو دي ماروكان دو موند، اول اذاعه في الويب موجهه خصيصا لمغاربه العالم. وكما العاده مستمعينا فقره نجومك كرفقكم في اطلاله في اخر اخبار نجوم الساحه الفنيه الوطنيه والدوليه. وبداية مع الفنان المغربي عبد الحفيظ دوزي، واللي اختار الأيام الأخيرة من سنة 2023 باش يصدر جديده الفني تحت عنوان يا دنيا على قناته الرسمية بمنصة يوتيوب. وبالتالي افتتح دوزي عام 2024 بجديده العاطفي اللي تكلم فيه بكلمات مؤثرة على الحب والخيانة والغدر، في قالب فني وبطابع حزين جدا كيتحسر بيه على المقربين اللي فقدهم. وترويج الأغنية يا دنيا ارتج دوزي مع الفولوورز ديالو بحسابه الشخصي على انستغرام تيزر العمل الجديد وعلق عليه: اليكم حصريا اغنيه يا دنيا. من الجدير بالذكر ان اغنيه يا دنيا هي من كلمات ايوب خرباش، الالحان سليم الدويشه، اما التوزيع والمكساج فكيرجع الفاتيكي. وانتقلوا مستمعين الفنانة دنيا باطمة، ومع قضية حمزة موبيبي تعاطف مجموعة من الفنانين المغاربة مع دنيا عقب الأزمة اللي كتعيشها بسبب إعلان قرار محكمة النقد برفض الطعن في الحكم الصادر عليها مسبقا. وفي هذا السياق نشرت الفنانة الشابية نجاة تابو صورة دنيا في ستوري انستغرام، قالت فيه: حبيبتي وبنتي، سنة سعيدة مليئة بالأفراح والطمأنينة، الله يدبر لك الطريق في الضيق ويخلي لك بناتك وجمهورك. الفنانة سعاد حسن هي الأخرى على الناس على تضامنها مع قضية باطمة، ونشرت صورة كتجمعهم بجوج علقت عليها: دندون حبيبتي، سنة سعيدة بصحة وسلامة، وتفرحي بنياتك، كوني قوية. وذكر أن دنيا باطمة تخلفت على حفل رأس السنة اللي كان من مرتقب أنها تحيي في أوتيل موفنبيك مالابا طنجة، كي يرجع سبب لتخوفها من إلقاء القبض عليها. ونختموا مستمعينا فقرة نجومك بسمة بوسي لطريقة الفنان المصري تامر حسني، واللي وضحت حقيقة رجوعهم لبعض، وذلك بعد ما نشر تامر حسني صورة عائلية جمعته بطليقته وأبنائها ثلاث احتفالا بالعام الجديد. وقالت بسمة في ستوري على حسابها الرسمي في انستغرام: صحيت نهاردة على أخبار غير صحيحة، احنا ما رجعناش لبعضياتنا، تامر نشر صورة عائلية لإسعاد أطفالنا لأنه لا يستطيع قضاء رأس السنة معهم، ذلك لا أكثر، أنا آسفة لسوء الفهم وشكرا على رسائلكم. بهذا مستمعينا كنكون وصلنا لنهاية فقرة نجومك، نضرب لكم موعد لا سيمين بخوشانة كاملة لاتيريداتكم R212 لايب راديو دي ماروكان دي موند.